كسرت من ذل الزمان قيودي، كسرت من ذل الزمان قيودي، فصرخت حرا فاستبان وجودي. ذبحوا الأمان بداخلي فتعجبت عين الطغاة بقوتي وصمودي. فأنا الذي أسمو إذا ذقت الأذى، وأنا الذي يبقي الممات خلودي. وأنا الذي ألقى الشتيمة منكرا وأرد مبتهلا لهم بورودي. وأنا الرجال فوارسي وأشاوسي وحرائري صبرا يزيد وقودي. وأنا كموسى في السجون مكبلا، لو طال سجني طال فيه سجودي. وأنا المسالم والجريمة هذه، فأنا بسلمي قد عدوت حدودي. لازلت في قفص الجريمة موضعا وبراءة تهكت ومات شهودي. فالعين تبكي والدموع غزيرة حفرت سبيل النصر فوق خدودي. يا ظالمي يا ظالمي، لم بالرصاص رميتني؟ ولما تعارض ما تبوح ردودي؟ فالأرض أرضي إن أردت صراحتي، والملك ملكي والجنود جنودي. وورثتها عن والدي منذ البزوغ، بل أصلها متوارث بجدودي. ماذا دهاك لكي ترمل نسوة؟ ماذا دهاك لكي ترمل نسوة؟ ماذا دهاك لكي تميت أسودي؟ ماذا دهاك لكي تيتم طفلة؟ ماذا دهاك لكي تزيل وجودي؟ لن أنثني والحق يبقى للمدى، وأنا سأبقى دائما بعهودي. لا الموت يرعبني فموتي غاية، فشهادتي وعد بعرق وعودي. سأرد للميدان أحمل غايتي، فأنا مضيت إلى الرجوع عقودي. فأنا كسرت قيود كلي ثائرا وصرخت حرا فاستبان وجودي. وقصيدة تتكلم على لسان حالي كشاعر، وهي بعنوان أمنيات شاعر. ولعل كل شاعر وكل ثائر وكل متكلم يتمنى أمنية في يوم النصر، ونتمنى جميعا أن يقرب هذا اليوم ويعجل هذا اليوم إن شاء الله. شاعر، شاعر لأمنياتك موطن الحر المجيد، واختصرها في شعر يحمل قوافل من الأمل. أسرد إحساسي، أسرد أحلامي وطموحي وكل شطر يحمل رعيد، واكتب إحساس الولاء واختصر حلمي بجمل. أمنياتي أصعد بصدري، أمنياتي أصعد بنصري منصة بشيفري. شي يفصل ثورتي وابياتي كلها تنقبل، شي حماسي وثوري واسلوبي على السامع جديد. ساحة مبنية من اصحابي وشعبي والاهل، واصبح اول شاعر بيوم النصر هلكن نعيد. يصعد بنصر المنصة وصوته يوصل كل محل، واذكر المجروح مرة واذكر بشعر الشهيد. والشعب حاضر وطاغوته مضى عنا ورحل، واذكر المفصول والمحروم مذكركم اكيد. واشكر الدمع السعادة خالقي عزة وجل، واذكر السجناه ظلما واذكر الدمع الفقيد. والقي ما يحوي الورق او القي شعري مرتجل، واسمع التصفيق وافخر وانظر الوجه السعيد. واسمع احسنت واعد يرحم بطن جاب البطل، حقي احلم لاني شاعر ولو بعد حلمي بعيد. وانا ثائر ما
ماكو في قاموس خسران وفشل حق ألقي هالقصائد كلها باسلوب النشيد. المهم ألهب حماس الكل بلا خوف وخجل. شعب صرخات الحسين وطاغي بلادي يزيد وابن شبه الثقفي ما يعرف بثأره وجل. الجرب شعبي جعلني ثابت وكلي حديد وموت في حب الوطن عندي مثل طعم العسل. أمنياتي يا شعب في عمرك اللحظة تزيد مثلا ضحكة طفل والده بالجور انقتل مثلا رمز سجن القيله ابيات القصيد وانظر قدام حاضر واضرب بفعل المثل. مثلا اوقف واكسر اذئبائي كل عنيد ودي استعرض شموخ بلا شماته ولا زلل ودي اسال كل ظلوم وكل خبيث وكل بليد. ما توقعت السقوط انه ترى شيء محتمل ما توقعت ان جرمك منا لا ما تستفيد ما توقعت ان نصحى وينتهي دهر الكسل ولازم احاسب جميع الكدر وعيش الرغيد اللي مسوا شرفي وعرضوا تعرفون اللي حل احسابي للجلاد والخاين وللغاصب شديد وخصوصا من رقص بجراح وانسر واحتفل الوزير الصحفي الشرطي المثقف والعنيد سني لو شيعي في ذيك اللحظة لازم ينسأل والمعمم اللي خان عمامته وخان العديد بيتحاسب على ما سوى وعلى ما هو فعل. كل شي من القانون مو سجني وإهانة وحزوري مو قطع أرزاق مثل اللي جرى فينا وحصل. هذه هي أمنياتي وأمنية أم الشهيد وأنا من حقي أحقق حلمي وانظر للأمل وارفضني أبقى عايش في البلد عيش العبيد ولو بعيش بذلة عندي أنذبح بس ما أذل ولو بعيش بذلة عندي أنذبح بس ما أذل. حسابي للجلاد والخاين وللغاصب شديد خصوصا من رقص بجراح وانسر واحتفل الوزير الصحفي الشرطي المثقف والعميد سني لو شيعي في ذيك اللحظة لازم ينسأل والمعمم اللي خان عمامته وخان العديد بيجي حاسب على ما سوى وعلى ما هو فعل. كل شي بالقانون مو سجن وإهانة وحزوري مو قطع أرزاق مثل اللي جرى فينا وحصل. هذه هي أمنياتي وأمنية أم الشهيد وأنا من حقي أحقق حلمي وانظر للأمل وارفضني أبقى عايش في البلد عيش العبيد ولو بعيش بذلة عندي أنذبح بس ما أذبح.